تعود أصول التصوير الفوتوغرافي لاستخدام الحجرة المظلمة أو الكاميرا أوبسكيورا، وهو جهاز بسيط بيتكون من غرفة مظلمة بتحتوي على ثقب صغير اللي بيسمح للضوء بعرض صورة للمشهد الخارجي على الحائط. كل مين كان عم يجرب بمجال التصوير الفوتوغرافي كان عم يحاول يلتقط هالمشهد بحد ذاته. من خلال التجريب ببعض المواد الكيميائية اكتشف الفرنسي نيبس أن الأسفلت ممكن أنه يكون حساس للضوء، وبالتقاط منظر من نافذته في عام 1820 أنشأ أول صورة فوتوغرافية معروفة بالتاريخ. شهد التصوير الفوتوغرافي تقدم تقني في فترة زمنية قصيرة نسبياً بفضل تطورات من مخترعين مثل هنري فوكس تالبوت ولوي داغير، ولأول مرة كانوا الناس قادرين على التقاط لحظة محددة من الواقع تماماً مثل ما بيشوفوها. اعتبر التصوير الفوتوغرافي في بداياته مهارة تقنية بقيت لحد كبير مقتصرة على الباحثين والمحترفين، مثل محمد صادق بيه اللي قدمت رحلاته الفوتوغرافية لمكة المكرمة والمدينة المنورة رؤى تاريخية قيمة عن المنطقة خلال تلك الحقبة. بنفس الوقت تقريباً كان ألفريد ستيغليتس مصمم على جعل التصوير الفوتوغرافي مقبول كشكل من أشكال الفن، فبدأ يعرض الصور الفوتوغرافية جنباً لجنب مع اللوحات والمنحوتات بمعرضه لحتى يعطيها مكانة فنية. تضمن المعرض أعمال إله كسلسلة من صور خارجة عن المألوف، منها صور ليدي زوجته الرسامة جورجيا أوكيف. كان ستيغليتس من ضمن مجموعة من المصورين اللي كان بدهم تطوير فنهم ونشره، فأسسوا الحركة البيكتورالية في عام 1885 وسعوا للارتقاء بالتصوير الفوتوغرافي كوسيلة فنية معترف بها من قبل المتاحف والمعارض الفنية. على سبيل المثال واستناداً للرمزية بالرسم، قامت الفنانة جوليا مارغريت كاميرون بتوظيف مشاهد مستوحاة من التاريخ والرسم والأدب بأعمالها الفوتوغرافية. بعد فترة قصيرة بعام 1888 تم اختراع الكوداك، واللي كانت أصغر وأخف وأبسط أنواع الكاميرات، وحققت نجاح كبير يلي سرع من انتشار التصوير الفوتوغرافي للهواة بحيث أصبح بمتناول الجميع، وبدأ عامة الناس بالتقاط الصور لموضوعات مجتمعية، كما ازدهر التصوير الفوتوغرافي الوثائقي وكذلك التصوير الفني. كانت الفلسطينية كريمة عبود رائدة بمجال التصوير الفوتوغرافي وتعد واحدة من أوائل المصورات المحترفات بالعالم العربي. وثقت أعمال عبود الحياة اليومية الفلسطينية والأحداث الثقافية والاجتماعية في بدايات القرن العشرين، مما قدم سجل تاريخي قيم للمنطقة. وبدورها قامت ماريل خازن بتوثيق حياتها اليومية في قرية زغرتة في لبنان باستخدام الكاميرا بدل القلم. أتاحت الحروب العالمية ظهور التصوير الصحفي في محاولة لتقديم سجل واقعي للأحداث والأشخاص والأماكن، كما حولت الصحافة الشخصيات البارزة من فنانين وممثلين ونجوم لملكية عامة. شهدت ستينيات القرن الماضي إعادة ظهور التصوير الفوتوغرافي كشكل فني من خلال حركات مثل الفن الشعبي البوب آرت وغيره، حيث تحدى فنانو البورتري مثل أندي وارهول حدود الفن الفوتوغرافي. بالاستلهام من هالتجارب، يوسف نبيل اليوم بيلتقط صور بالأبيض والأسود وبيلونها يدوياً بألوان غنية ومتنوعة، مستخدم تقنية تعتمد على تلوين الصور باستوديوهات التصوير المصرية القديمة. كذلك يعتبر حسن حجاج أحد أشهر الفنانين العرب المعاصرين، بيتميز عمله بأسلوب نابض بالحياة بيمزج بين الثقافة المغربية التقليدية وتأثيرات الفن الشعبي العالمي. بيلتقط فن التصوير الفوتوغرافي اللحظات وبيروي القصص وبيثير المشاعر اللي بتتجاوز حدود الزمن، فالفنان هو اللي بيحدد المنظور وبيوجه المتلقي ليرى المشهد من خلاله، وبيساعدنا على النظر للأشياء من خلال عدسته الخاصة. اليوم يعيد التطور التكنولوجي والتصوير الرقمي ووسائل التواصل الاجتماعي تشكيل التصوير الفوتوغرافي كأحد أشكال الفن، ومنترك الموضوع عندكم لتخبرونا رأيكم بهالتغيرات، وإذا برأيكم بتأثر على طريقة إنتاجنا لهالنوع من الفن والنظر إليه والتفاعل معه. إذا حبيتوا محتوانا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم والاشتراك بالقناة. تقدروا كمان تساعدونا بإنشاء محتوى جديد عن تاريخ الفن العربي من خلال دعمنا على صفحة باتريون الخاصة فينا.